السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في القناه ديالكم عقارات بومكنه. اليوم مشاهدينا الكرام غادي نعرفكم على واحد دوبليكس اللي تنظن مثابه فيلا، يعني ما غاديش نذكر لكم دوبليكس ولكن غادي نقدر نقربكم اكثر للديزاين ديال الفيلا. دوبليكس اللي فيها واحد لا تيراس وفيها 3 ديال الواجهات، فيها 4 ديال الغرف وفيها فينيسيو ممتازه. اذا مشاهدينا الكرام، في البدايه بديت لكم بلا تيراس اللي تبارك الله ما شاء الله تتشوفوا، يعني فيه الهبطه ديال الكراج اول حاجه، وكذلك تتوفر على مساحه اللي كبيره، وكذلك كما تشوفوا خدمه ديالو نقيقيه زائد الهبطه ديال الكراج غادي تشوفوها معايا. هذا فقط لا تيراس ديال هاد الدوبليكس اللي كامله دايره بالجريده، غادي تكون الخدمه ان شاء الله مكموله في واحد السيمانه بالجريده. وهاد التروا فاس كما تشوفوا راه ديزاين ديال الفيلا كما تلاحظوا. يعني غادي نبداو باهم نقطه اللي كاينه في هاد الدوبليكس هادي. شوفوا ما شاء الله، يعني 3 فاس وكلها دايره بالجريده، وكذلك كاينه 2 دخلات. يعني عندك دخله من لهنايا كما غادي تشوفوا معايا، وعندك دخله من ديك الجهه اللي كاين فيها، يعني كما تنقولوا حنايا كاين فيها الكراج. اذا غادي نبداو في لونطري ديال العماره اخ بلس 3. اذا عندك 2 جيران معاك هنايا، عفوا عندك 3 جيران. هذه هي لونطري مشاهدينا الكرام، لونطري ما شاء الله ديال المنزل اخ بلس 3. يعني هذه الدخله ديال الملكيه مشتركه مع الجيران. من بعد مشاهدينا الكرام تندخلوا في الباب الرسمي ديال الدوبليكس. اذا هذه الباب الرسميه ديال الدوبليكس، وهنايا راه عندك ملكيه مشتركه في الدروج وملكيه مشتركه كذلك مشاهدينا الكرام في السطح. اذا هنايا الدريجات كما تشوفوا كلهم رخام بخدمه نقيقيه. الخدمه ما شاء الله ديال دوبليكس، لا بالنسبه للجليج لا بالنسبه للخشب لا بالنسبه للصباغه، كلها ممتازه مشاهدينا الكرام. اذا كما تلاحظوا عندنا 2 دخلات، عندنا الدخله الرسميه وكذلك الدخله اللي منها للكراج. وكما تشوفوا راه وضحت لكم اكثر بالنسبه للخدمه وبالنسبه للفصاله. ودابا يلا تشوفوا معايا المستوى الارضي اللي تيتوفر على مساحه ممتازه وتيتوفر على خدمه ممتازه. اذا هنايا في الهبيطه كما تشوفوا الهبطه هي هذه ديال الدوبليكس، كلها رخام كلها اينوكس. مباشره ملي تنهبطوا مشاهدينا الكرام تلقاو واحد الصالون اللي جاي فيه واحد الدريجات. غادي ندخلوا له باش تشوفوا الخدمه كي دايره. صالون اللي مفتوح، صالون اللي فيه بياض لا بالنسبه للون ديالو لا بالنسبه للخدمه ديال البلافو لا بالنسبه كذلك لي سيبوت والليد. كما تشوفوا هذه الخدمه نقيقيه ما شاء الله، خدمه اللي كما تنقدروا الحرفيين كذلك غادي نشجعوا حتى هذا المقاول اللي عطانا هذه اللوحه فنيه لا بالنسبه للمقاول المهندس، وكذلك عطانا بمساحه ديال 176. للذكر مشاهدينا الكرام مهمه هذه النقطه هذه، هاد الدوبليكس ما فيهاش البومبا، هاد الدوبليكس فيها الواد الحار، هاد الدوبليكس فيها الواد الحار ما فيهاش البومبا. هذه معلومه مهمه لا بالنسبه لكم ولا بالنسبه لقناه عقارات بومكنه اللي تتهم التوضيح بالشفافيه والوضوح، اللي تتهمها التوضيح بالشفافيه والوضوح. اذا هنايا اول حاجه عندنا 3 الواجهات، ثاني حاجه عندنا الفصاله زوينه لا فينيسيو ممتازه، ثالث حاجه الموقع، موقع قرب مرجان سوبر مارشي، وكذلك البومبا ما كايناش بالنسبه لهذه الدوبليكس الراقيه، بنفس الوقت غايه في الجمال وغايه في الروعه ديال لا فينيسيو ديالها والفصاله ديالها. اذا هنايا تيبقاو لنا واحد الدريجات باش نطلعوا من هذا الصالون هذا. هنايا كما تشوفوا الخدمه النقيقيه ديال الدروج باش نطلعوا للمستوى الثاني. وهنا تيبقى لنا واحد البلاكار اللي ضافوا لنا هاد المقاول هذا هنايا. وكذلك هذه المساحه اللي كاينه 176 فقط عندنا فيها غرفه واحده، وثلاثه الغرف عندنا الفوق في المساحات الثانيه اللي فيها تقريبا مساحه ديال 100 وتقريبا 122 123 تقريبا هكاك بالنسبه للطراز وبالنسبه للمساحه الفوقانيه كلها. اذا لا طراز راه محسوب على الدوبليكس، لا طراز الاستغلال ديالو الوحيد هو الدوبليكس. وكذلك كما تشوفوا الخدمه نقيقيه. بالنسبه للغرف راه فيهم لي بلاكار. بالنسبه للخدمه ديال الجليش كما تشوفوا باركي. بالنسبه للبلاتينيا ولي سيبوت وداك الخدمه كما تلاحظوا كلها رونق جميل. البيبان كما تشوفوا سامبل، لي بوانيات من نوع ممتاز، لي فاسك الى اخره. هنايا عندنا كما تشوفوا واحد البلاكار اللي جاي هنايا في هذه الدخيله هذه. كذلك عندنا هنا فاسك، وعندنا الدوش والحمام سانيتير اللي كاين خدمه نقيقيه. وكما تشوفوا السانيتير ممتاز، وبالنسبه للدوش راه مقسوم ترومبي. كذلك النوعيه ديال الدوش كلها ممتازه كما تلاحظوا راه الكتريك
يعني بالطابلو ديالو الكتريك. هاد الدوش هذا نوعيه ممتازه مشاهدينا الكرام لا في جليج، ومازال بعض الرتوشات راه الفينيسيو ديال الدوبليكس راه مازال ما تسالاتش. كذلك غادي تشوفوا معايا واحد المطبخ جميل جدا، واحد المطبخ اللي فيه واحد لا فينيسيو ممتازه، زائد طواليط اللي كاينه هنايا. اذا الدوبليكس مشاهدينا الكرام تتوفر لنا على جوج مستويات، ثلاثه الواجهات، واحد لا طراس بمساحه كبيره، زائد مساحه اللي دابا حنايا في هذا الطابق 176، المساحه الثانيه 122. كذلك كما لاحظتوا معايا في بدايه الفيديو الدوبليكس كلها دايره، يعني دايره بواحد الجرده، دايره بواحد لا طراس، دايره بواحد الرؤيه جميله. بالفعل اللي يسكن في الدوبليكس راه بحال اللي ساكن في فيلا. اذا هنايا عندنا واحد السيجو بحال صاله مونجي بالنسبه لقبالة هذا المطبخ الجميل اللي تشوفوا معايا بالنوعيه جميله جدا، اللاوت ديالو بالخدمه ديالو ببلاكارات الفوق والتحت. كاين عندنا واحد الديباره كما تشوفوا هنايا، ممكن الانسان يحط الماكينه الصابون الى اخره. يعني دوبليكس فخمه وضخمه في نفس الوقت. هنايا في هذا المستوى عندنا فقط غرفه واحده بالبلاكار، عندنا مطبخ كبير بمساحه وبلو ستيل امريكا، عندنا سيجور اللي تنظن انه صالمون جي قبالة هذا المطبخ هذا، وكذلك عندنا جوج طواليطات، وكذلك دوش تبارك الله، زائده الصالون الفاخر قبالة هذا السيجور. اذا مساحه كبيره مشاهدينا الكرام، لم تتوفر هذه الشقه هذه. لا فينيسيون ممتازه. ونطلعوا دابا باش نشوفوا المستوى الثاني، ولا فينيسيون ديال المستوى الثاني كذلك الطلعه هذه الممتازه. لا طراس شفتوه معايا، لا طراس غزال ما شاء الله كما تشوفوا، لا طراس راه فن. في البدايه تكون عندنا الغرفه هذه، غرفه اللي فيها ثلاثه الشراج مشاهدينا الكرام، غرفه النوم اللي فيها البلاكارات وفيها الحمام ديالها، الحمام الخاص زائد الطواليط. هذه خاصه بالنسبه لهذه الغرفه هذه الاولى. بالنسبه لهذا المستوى عندنا فيه ثلاثه ديال الغرف مشاهدينا الكرام، فينيسيون ممتازه، صباغه البلاتينيه الى اخره. هنا كذلك عندنا طواليط بلديه، عندنا دوش فينيسيون ممتازه، نفس لا كاليتي ديال الدوش التحتاني حتى هو مقسوم طومبي الى اخره. عندنا خدمه نقيقيه. الغرفه الثانيه بالنسبه لهذا المستوى، حيت هذا الدوبليكس هذا تيتوفر بمجموع ديال الغرف، يعني ثلاثه ديال الغرف في الطابق الاول اللي حنا دابا فيه، والطابق الارضي تيتوفر على غرفه واحده. يعني المجموع اربعه ديال الغرف مشاهدينا الكرام، مساحه كبيره، فينيسيون ممتازه، ولا كاليتي ديال الخدمه نقيه. الثمن مشاهدينا الكرام هو 140 مليون وقابل للنقاش. عندنا مساحه ديال 176 زائد المساحه ديال 122، اذا ما يعادل 300 متر مشاهدينا الكرام. مساحه اللي فخمه وضخمه في نفس الوقت، زائد هذا لاطيراس اللي فيها غزال تيحمق بمعنى الكلمه. الموقع قرب سوبر مارشي مرجان. اذا تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام، نتلاقاو في فيديو جديد على القناه ديالكم مع قناه بومكنا، بين لكم افخم واضخم واروع دوبليكس مدينه مكناس.